Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors voilà, c'est la deuxième vidéo concernant le cours du marketing. Je suis désolé pour le retard. J'avais certains engagements à Kakalesh ma درتهم بكري. Alors le cours sera consacré à l'étude du contenu du marketing et principalement la démarche du marketing, les caractéristiques et le rôle aussi du marketing. Alors avant de commencer, ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديال لاشين. Et bien sûr, اللي عنده des commentaires ou là عنده des avis ou là عنده des suggestions, mettez-les dans les commentaires. Et comme ça, on peut discuter et on peut améliorer le travail de notre chaîne. Alors, commençons notre cours. La démarche marketing. Alors cette démarche marketing, elle est constituée principalement de trois phases, yani trois étapes. Alors l'étape l'oulania, il y a la phase de l'information marketing. On a déjà la phase بوحديتها. L'information marketing. La deuxième, il y a la phase marketing stratégique et la dernière, il y a le marketing opérationnel. Commençons par l'information marketing. La démarche de l'information marketing, c'est principalement la connaissance et l'analyse de l'environnement. يعني أنا غادي ندير واحد le produit. Avant de le produire, خاصني نعرف l'environnement ديالي شنو فيها. شنو هما les produits اللي شنو باغي les clients, شنو les fournisseurs, شنو la matière, les prix ديال la matière première, ainsi de suite. Alors que de la connaissance ou de l'analyse de l'environnement, ce n'est pas seulement externe, mais aussi interne. Je dois dans le même temps déterminer les forces ديالي. شنو عندي كوم فورس، شنو هما مصادر القوه ديالي كشركه، وشنو هما المشاكل اللي غادي كنعاني منهم لي فيبليس. عندي مثلا دي بروسيس دو برودكسيون قدامين، دي تكنولوجي قدامين، وشنو هما او نيفو دو دياغنوستيك اكسترن لي زوبورتونيتي اي لي موناس. سا فو دير شي حاجه اللي مزيانه وشي حاجه اللي خايبه. لي زوبورتونيتي شي فرصه اللي غادي ننتهزها من الاكستيريور ديالي، موناس شي حاجه اللي كاينه في الاكسترن ولكن كتقدر الا بغينا نقولوا trisquer l'activité d'y aller. Alors on va نجمعوهم bien sûr une matrice qui s'appelle la matrice SWOT. هاد SWOT فيها les forces اللي هما les compétences à mobiliser, faiblesses, problèmes internes à réduire, les opportunités هما sources de développement à saisir, et les menaces qui constituent des difficultés à éviter بالنسبه للونتربريز. الوغ من مور ما غادي ندير هاد لانفورماسيون ونعرف وندير ان دياغنوستيك وغادي نبين لي فورس لي فيبليس لي زوبورتونيتي اي لو موناس، غادي ندوز لا دوزيام فاز اللي هي لا فاز دو ماركتينغ ستراتيجيك. ماركتينغ ستراتيجيك وفاش كنقول شي حاجه اللي هي ستراتيجيك سا فادير شي حاجه اللي ا لون تيرم. شنو كيقول لك لو ماركتينغ ستراتيجيك؟ لا بروميير دي شوز جو دوا ديتيرميني لي زوبجيكتيف ديالي، لي زوبجيكتيف ماركتينغ. باغ اكزومبل quelles sont les réalisations اللي باغي نوصل لهم، شنو هو لو شيفر دافير اللي باغي نوصل له، ça veut dire شنو هو l'objectif ديالي انا comme entreprise. Deuxièmement, je dois faire une segmentation du marché اللي كتسمى la division du marché. في المارشي كاينين par exemple des femmes et des hommes. في les femmes كاينين les âgés de moins de 20 ans, entre 20 ans et 30 ans, de plus de 30 ans. كاينين des catégories. يعني انا واش غادي نساتيسفي لو مارشي كامل؟ non, c'est difficile au début. Alors je dois segmenter، نقسم des segments وعاد من موراها ندير لو سيبلاج، يعني نختار واحد لو سيغمون ولا جوج ولا بليزيور سيغمون selon les compétences ديالي، selon شنو عندي. ومن بعد غادي نحدد لو بوزيسيونمون، ça veut dire خصني نعرف البلاصه اللي باغي اوكوبي في الراس ديال الكليون، ça veut dire في l'esprit ديال لا كليونتيل ديالي. Alors من بعد ما كندير لا الماركتينغ ستراتيجيك، je dois passer à la troisième phase. c'est la phase بحال كنقولوا pratique action. الا عقلتوا في ماركتينغ قلنا كاين ماركت اللي هي étude و l'ING هي l'action marketing. Ça veut dire c'est la phase ديال l'action marketing اللي كتسمى marketing opérationnel ou le marketing mixte qui est constitué de 4 éléments. La première des choses هي خصني déterminer le produit ديالي، شنو هما les caractéristiques ديالي، واش نديرو مربع ولا مثلث ولا مستطيل، كيفاش غادي ندير الشكل ديالو، لومبالاج ديالو، كيفاش غادي يكون، شنو هما المكونات ديالو، يعني خصني نعرف شنو لو برودوي اللي غادي ندير. Par la suite je dois déterminer à quel prix je vais le vendre. شحال الثمن، واش نتبيعو بالثمن اللي كيديروا الكونكورون ولا ثمن قل ولا ثمن كثر، سولون داكشي اللي باغي انا، سولون ليتود اللي درت انا.
موراها كندير la communication, c'est tout simplement la publicité ديال le produit. خاصني ندير le communication via les médias ولا شي حاجه اللي هي hors média, مثلا ندير les flyers ولا ندير des publicités في les panneaux publicitaires ولا شي حاجه. من موراها خاصني ندير له la distribution, يعني نوصل le produit للكليون. واضحه القضيه. خاصني نشوف واش نحطو عند شي مول الحانوت يبيعوا لي ولا نبيعو انا لراسي ولا ندير حانوت ديالي ونبيعو ولا شنو غادي ندير في الديستريبيسيون. الوغ هاد لي فاز هادو ils sont obligatoires et nécessaires pour effectuer واحد الا بغينا نقولوا un bon marketing. Alors que هاد le marketing هذا il a certaines caractéristiques. Parmi هاد les caractéristiques, premièrement, le marketing est une philosophie d'entreprise. فلسفه المقاوله. علاش؟ Parce que l'entreprise, je veux dire une étude des besoins pour créer un produit. Yani, si l'étude a réussi, automatiquement la production ديالها ou le marketing ديالها غادي ينجح. يعني خصها étudier le client باش غادي تعرف البرودوي اللي غادي دير tout simplement. C'est pour cette raison le marketing هو اللي غادي يخليها دير هذا الشيء هذا اللي كيكون une philosophie d'entreprise. Deuxièmement, le marketing utilise des méthodes et des techniques scientifiques, notamment statistiques, notamment psychologiques. Maintenant, statistiques, كاين واحد des outils بحال واحد les PSS باش كندير des enquêtes, كنعرف الكليان شنو باغي شنو ما باغيش. كندير une enquête الاسئله فيها وكنقول له مثلا شنو هما الثمن اللي باغي باش تشري، شنو هما لي كولور اللي باغي. Je donne des exemples غير pour comprendre. يعني باش ناناليزي هذيك l'enquête وباش ناناليزي هذاك الكيسيونير كندير واحد les logiciels SPSS par exemple, les un logiciel statistique. كنخدم la psychologie. C'est la psychologie خصني باش نعرف الكليان شنو يبغي وشنو ما يبغيش ainsi de suite. Dernière chose, c'est que le marketing est une fonction intégratrice. يعني الفونكسيون الماركتينغ هو اللي كيجمع لونتربريز مع الكليان ديالها. يعني هو الانترميديير، هو داك لو بون، هو داك القنطره ما بين الكليان ولونتربريز. Alors le marketing il a certains rôles. هذا le rôle ديالو ماشي واحد اللي هضرنا عليه ولكن هضرنا عليه بزاف ديال الناس. Le premier هو Jean-Jacques Lambin. قالنا بلي le marketing premièrement c'est une forme d'organisation de l'échange entre l'offre et la demande. Ça veut dire le marketing هو اللي كيخلي لي la relation offre-demande plus efficiente via deux outils, deux éléments ou deux types d'organisation. خاصني organiser principalement ناخذ واحد l'organisation matérielle qui concerne les flux physiques des biens et services. Le marketing هو اللي غادي يحدد لنا الحركه او لا لو شومان ديال لو برودوي من الصنيع ديالو، من الصناعه ديالو حتى الكونسوماتور ديالو. يعني الترونسبور ديالو، يعني لا لوتيسمون ديالو، فين غادي نجمعو، فين غادي نحطو، يعني فين غادي ترونسبورت، واش غادي يمشي في الكاميونات، واش غادي يمشي في دي زومبالاج، واش غادي يمشي في الكراطن. Ça veut dire c'est le marketing qui va déterminer هاد les flux ou qui va organiser l'organisation matérielle. Deuxièmement, il va organiser le marketing, il va nous permettre d'organiser la communication qui concerne les flux d'information. يعني الماركتينغ هو اللي غادي يخلينا نعرفوا بلو برودوي، هو اللي غادي يخلينا نديروا اون بوبليسيتي دو برودوي باش نوصلوا المعلومه لو برودكتور من الاول من قبل. يعني فاش غادي نقول له قريبا على الاسواق، يعني هذه انفورماسيون، وفاش غادي يتحط في المارشي، ومن بعد بيان سور ما فاش غيكون كيتكونسوما. يعني غادي نقدر انني نجيري هاد لي فلو دانفورماسيون. ثاني واحد غادي يهضر لنا عليه على les rôles de marketing. واحد السيد سميتو لاندريفي غادي يقول لك بلي لو ماركتينغ est un facteur de démocratie économique. يعني هو مصدر للديمقراطيه الاقتصاديه. علاش؟ باسكو قال لك انت فاش كدير ان برودوي tu donnes parole au client. يعني الكليان هو اللي كيخليك تعرف شنو البرودوي اللي غادي دير. هي لا ديموكراسي. ثاني حاجه كتخلي توريونتي لي انفستيسمون اون فونكسيون دي بوزوان. راه ما يمكنليش ندير انا ان انفستيسمون في ان بروجي اللي الكليان ما باغيش. واضحه القضيه. ثالث حاجه هي اننا كنريسبكتيو لا ديفيرسيتي دي بوزوان بار لا سيغمونطاسيون دو مارشي. راه فاش كنجي كندير اون سيغمونطاسيون وكما قلت لكم قبيله كنفرق المارشي لدي سيغمون لدي غروبمون هوموجين، كنعرف كل واحد لو بوزوان ديالو، وكنقدر ندير مثلا دو برودوي ديفيرون كل واحد لكل مارشي. يعني غادي نريسبكتي هاد لا ديفيرسيتي والتنوع ديال لي بوزوان اللي كاينين في المارشي. ثالث حاجه الرابع حاجه سي ستيمولي لينوفاسيون اي كرياسيون دي نوفو بوزوان. يعني انا par exemple Facebook ou les réseaux sociaux en général, c'est un besoin qui a été créé après le 2006 il a بغينا نقولوا لا 2007. يعني ما كانش عندنا هذا لو بوزوان، ولكن لينوفاسيون خلاتني نكري هذا لو بوزوان هذا.
واضحة القضية. Troisième personne, troisième auteur qui va discuter les rôles du marketing هو monsieur Philippe Kotler اللي كيقول لك بلي le marketing شنو كيدير. Il régule la demande, réguler la demande et déterminer sa nature et sa répartition dans le temps selon différentes situations. يعني غادي يقول لك هي اللي كتقاد لنا لا دوموند وغادي يعطينا 8 ديال الحالات ديال لا دوموند وغادي يقول لك كل حاله شنو هو لو رول ديال الماركتينغ في ديك لا سيتياسيون. يعني 8 ديال الحالات و8 ديال الماركتينغ ديال لي تيب دو ماركتينغ يعني 8 ديال لي رول كي جو لو ماركتينغ. يعطينا لو تيب الاول اللي هو لا دوموند نيجاتيف. فاش كنقول لكم لا دوموند نيجاتيف انا مثلا انسان كياكل غير الخضروات ما عندوش مع اللحوم يعني ما كناكلش اللحم في مره هذه سي اون دوموند نيجاتيف. لو رول دو ماركتينغ شنو غادي يدير خصو يدير لي الكونفيكسيون يعني خصو نكونفانكا يقنعني باش نكونسومي اللحم يقول لي اللحم مزيان ويجمني بهذا المعنى هذا. Ça veut dire je vais être converti, c'est la conversion. هذه هي le rôle marketing, c'est la conversion. يعني غادي يدير لنا لو باساج من هذاك السيد اللي هو كياكل غير الخضروات لواحد السيد اللي كياكل حتى اللحوم. ثاني تيب دو لا دوموند سي لابسونس دو لا دوموند سورتو فاش كيكون ان نوفو برودوي مثلا يعني واحد لو برودوي اللي يلاه بدا كيسكو جو دوا فير جو دوا كريي لا دوموند اي جو بارل دون استراتيجي دو ستيمولاسيون يعني خاصني ندير لا دوموند خاصني نكرييها فيا لي بوبليسيتي ونخدم بزاف على البوبليسيتي ولا لا ديمينيسيون دي بري انسي دو سويت. ثالث تيب دو لا دوموند سي لا دوموند l'attente. La demande latente, ça veut dire quoi? Quand il y a une demande, voilà qu'elle alors que je dois améliorer le produit pour développer la demande d'y aller. La stratégie marketing, ça s'appelle le développement, tout simplement. Yani, je dois développer le produit d'y aller. Quatrièmement, la demande déclinante, ça veut dire demande في الموت, غدا في le déclin, غدا كتموت. Ça veut dire شنو خصني ندير لها؟ خصني نريفيتاليزيها. فيتاليزي هي نرجعها للحياه يعني خصني ندير غو ماركتينغ يعني بدل لا استراتيجي برودكسيون لا استراتيجي برودوي لي استراتيجي بري لي استراتيجي كومونيكاسيون نعرف كيف نعاود نخدمهم. انا نعطيكم ان اكزومبل تري سامبل مثلا غير دي سوسيتي ديال بيمو ولا دي سوسيتي ديال بعض المنتوجات كيشوفوا لو برودوي كيكون اون ديكلان كيبدلوا له غير لومبالاج باغ اكزومبل كيبدلوا له غير شي تويشيه باش كيخليوه بلو باش كيردوه افي تو سامبلومون كنسميوه لو رولونسمون في لو سيكل دو في دو برودوي. خامس حاجه هي لا دوموند ايريغوليير يعني غير منتظمه بحال مثلا كنقول لا دوموند ديال لومبر سوليي كتكون غير في الصيف لو توريزم اللي كيكون غير في الصيف يعني اوتوماتيكمون سي اون دوموند ايريغوليير. انا شنو خصني ندير لها؟ خصني نريغولاريزيها سادير خصني نسانكرونيزيها خصني ندير واحد لا استراتيجي دو سانكرون ماركتينغ يعني خصني نحاول ندير داك لو بوزوان ونحاول ناميليوري داك لو برودوي باش يكون فالابل ا توت مومون ونقاد لا سيتوياسيون ما تكونش عندي واحد لا دوموند سيزونيير. واضحه القضيه. سادس حاجه هي لا دوموند بلان يعني لا دوموند بلان انا كان اوفري 60 كيجيوني لي دوموند 60 مزيانه القضيه جو دوا غاردي سيت دوموند يعني جو دوا انترتينير سيت دوموند يعني خصني نبقى في ديك لا سيتوياسيون نبقى فيها ما نتحركش مزيانه خصني نبقى في لي ميم نيفو. واضحه القضيه. septième situation هي لا دوموند اكسيسيف يعني لا دوموند طالعه وانا لوفر ديالي ناقصه. هنايا خصني نضرب بالعكس يعني خصني نغيدوي لا دوموند par un démarketing يعني le contraire de marketing plus ou moins. هاد لو démarketing شنو كيقول لك بلاصه انت ما تهبط لو بري طلع لو بري باش تكون لا دوموند ناقصه شويه يعني حيت فاش غادي يجيو يبداو يدومونديو ما يلقاوش سا مارش با سا فا بيسي لا فالور ديال لونتربريز. ديرنيير سيتوياسيون هي لا دوموند انديزيرابل بحال مثلا لي سيجاريت كتشوفوا مثلا كتكون مكتوبه فيها فيمي تو يعني الا كميتي راك غادي تموت راه كندير هنا لونتي ماركتينغ يعني انا ما بغيتش عباد الله يدومونديو. Autrement dit, كندير واحد l'anti-marketing. J'espère bien que c'était clair pour la présentation de la deuxième vidéo. Je vais terminer à ce point-là et je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo qui sera consacrée à l'étude de l'évolution du marketing. Je vous remercie et à très bientôt. Bonne soirée.